والله أسمع قصيدة للأصدقاء، الله يحفظهم إن شاء الله. تقول: هنو ابليس قلوا له التريده يصير، لا يتعب علينا الخوة مطشرة، تعبت لهم مثل ما تتعب ام التوم، تقضي الليل حسرة تدفع بحسرة، الفلح ما عندها غيرة وتحكي ويا الفاس، مو صافي حليب بل يطعن الشجرة، الذموني بقفاي استورحوا عطاب، اللي يذم النار يخلص بالبرد عمره، المجاف الحطب ينشوي، المجاف الحطب ينشوي من الدخان، هي من الله تقتل حوبة الفقرة، يجوني ولو مشوا اترز قفاهم شوف، بالموادع غشيم وما اخذ الشمرة، اخذ رايهم حتى من اريد ارتاح، النفس لو ما رضى ويتعب وما جره، شمس البصرة من تطلع تنشف الماي، ويجيني صويحبي بسوالف المرة، ووقف بالشمس واترس مكانه فياي، كل شي هون بس لا تعرق العشرة، فطيرة متعيد من يجون ضيوف، وتهلي لحد ما تترس السفرة، الما شابع دفو ببيت اهله لا يحتار، الهلا بحلق امي كانها حرور في الجمرة.